السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم فيديو جديد ان شاء الله اليوم غادي نتعرفوا على هذا الجهاز هذا، جهاز دريم لينك. المهم جهاز جديد غنتعرفوا عليه، نتعرفوا على المواصفات ديالو، واش فعلا يستحق الشراء ولا لا. المهم هذا الجهاز هذا جديد عندنا في المتجر ديالنا، جهاز يعني من بعد التجربة ديالو الصراحة المهم عجبني، هذاك الشيء علاش بغيت نتشارك معكم هذا الجهاز. غنحاول انني نهضر عليه بحكم التجربة اللي خدمت به. المهم هذا جهاز جديد دريم لينك، الموديل ديالو MT Star، MT Star. بالنسبة للمواصفات ديالو تقريبا نفس المواصفات كتجي فيها اجهزة اخرى. كاين هذا الجهاز كيجينا بهذا التصميم، هذا التصميم اللي معروف المهم ديال ال TV box ات الاقتصاديين. ايضا كيجينا بهذا ال télécommande هذه اللي معروفة بها ميكول ومعروفة بها بزاف الشركات بدات كدير هاد ال télécommande. الصراحة ال télécommande خفيفة وزوينه، وال télécommande اللي كيجي في هذا الجهاز راه هي بلوتوث، يعني كتخدم بها بلوتوث بكل اريحية. جهاز اول حاجة غادي يحول التلفاز ديالك، غادي يحول smart. المهم التلفاز تولي smart، تخدم يوتيوب، تخدم لك ال serveur ديال المشاهده، المهم تخدم به بكل حرية. راك عارف اندرويد، المهم تخدم به يعني اي application ت installer يها عادي. بالنسبة لل version ديال اندرويد فيه اندرويد 15. جهاز اقتصادي يعني من ناحية الاداء ديالو ممتاز. المهم بالنسبة كما كتشوفوا كيجينا بال 4K التطبيقات. المهم بالنسبة لي التطبيق اللي مهم هو يوتيوب، ومع ذلك المهم التطبيقات ديال الاجهزة الاقتصادية سواء نتفليكس ما جربناش، ولكن ما نقدرش نقول لك في التطبيق في ال box اقتصادي راه نتفليكس غتخدم لك 100%. يعني ماشي غير هذا، ما كنهضرش على اداء اجهزة كاملة اقتصادية غتخدم لك، تقدر تخدم لك، ولكن تخدم لك ب qualité SD، qualité SD، ولكن ما مضموناش، ما تعولوش عليها. المهم جهاز كيخدم مزيان. ثاني حاجة كيخدم لنا الاشتراك ممتاز، ماشي اشتراك عادي ولكن كيخدم لنا واحد الاشتراك ممتاز. هادو هما الحوايج المهمة. اذا الاخوان بالنسبة لهذا الجهاز هذا كيجينا هو 16 جيجا و2 جيجا في ال RAM. بالنسبة لل wifi، normal ال wifi كيدعم 5 جيجا هرتز، يعني الا كنت كتخدم ب 5 جيجا هرتز راك تخدم بسرعة ممتازة. سرعة نقل البيانات ما بين الجهاز والروتور كتكون يعني بسرعة، يعني كيدعم لك 5 جيجا هرتز وايضا 2.4 جيجا هرتز بالنسبة للاجهزه. بالنسبة اللي مازال عنده الروتور كيخدم 2.4. ال qualité الصورة ممتازه. المهم كيدعم تقنية الترميز H 265. بالنسبة للمعالج، المهم عندنا المعالج هذا المعماري، المعالج ديال ARM Cortex 53. اذا الاخوان المهم هذه العلبة ديالنا، نفتحوا العلبة ونتعرفوا على المحتويات ديالها. اذا الجهاز كيجينا بهذا التصميم هذا، التصميم اللي معروف في اجهزة ال TV box الاقتصادية. المهم بالنسبة للمنافذ ديالو، ممكن عندنا هنا في هذا الشيء هذه port USB الاول زائد المنفذ ديال بطاقة الذاكره، المهم carte mémoire. بالنسبة للواجهة الخلفية هنا داروا ال port الثاني، موالفين ان الاجهزة الاخرى كيديروا هنا جوج ديال les ports USB، هنا كاين ال port USB في الجهة الخلفية ال USB الثاني. كاين عندنا هنا المنفذ ديال الطاقة، وايضا كاين عندنا هنا المنفذ ديال RJ 45، يعني الكابل. المهم الا بغيتي دير الكابل ديالك direct مع الروتور، نوريكم. المهم عندك هذا الكابل هذا، باغي ان هذا الجهاز هذا تربطو مع الروتور ديالك، يعني تتصل بالانترنت direct مع الروتور غير بالكابل، يعني ماشي بالويفي. يمكن دير هذا الكابل هذا، المهم انتم وتركبوا مع هذه الجهة هذه من مع هذا المود مع ال TV box، من جهة اخرى ديروا مع الروتور ويخدم عادي حتى ال connexion كتكون طالعه، يعني كتكون stable. ما بغيتيش كان عندك اشكال، المهم كتخدم بالويفي، راه فيه wifi intégré. كاين عندنا هنا ال port ديال المنفذ ديال HDMI باش تحصل على صوره ممتازة في التلفازه، وايضا عندنا المنفذ ديال AV في حاله اذا كان عندك مشكل في HDMI وبغيت تخدم AV. هو كاين، هو خصك واحد الكابل ديال AV باش تخدم مع التلفازه. المهم هذه قليله، بالنسبة لي الاحسن ان غالب كيخدم هذا ال câble HDMI. صافي، المهم هذا هو ال box ديالنا. ندوزو دابا المحتويات باقي العلبه. شنو عندنا هنايا؟ télécommande، هذه اللي هضرنا عليها، télécommande Bluetooth. المهم التصميم ديالها يعني هو التصميم اللي كيخدموا به دابا بزاف ديال ال télécommande ديال البوكسات. المهم télécommande زوينة وخفيفه، حتى ال bouton ديالها يعني كتحس بانك كتبطا على bouton، يعني كتحس بانك كتجاوب معك ال bouton ديال ال télécommande. المهم فيها Google Assistant، فيها ازرار اختصارات. المهم كاين هنا يوتيوب، كاين My TV، Xtream، هادو ماشي مهمين. اللي مهم عندنا هادو يمكن لك ت programmer هم بتطبيقات اخرى. اللي مهم عندي هو هذا الزر هذا اللي غنتعرفوا عليه بعد ما نشعلوا. ال box. ايضا كيجينا بهذا adapteur. اذا هذا كيجينا ب adapteur ديال 12 فولت، 12 فولت و1 امبير، يعني 12 واط. وهذا l'adapteur اللي غنخدمو به. اغلبية البوكسات الاقتصادية كيجيو ب 5 فولت، هذا جانا ب 12 فولت. وعندنا câble HDMI. بالنسبة لهذا الجهاز هذا، بالنسبة للمعالج ديالو الاخوان، المعالج ديالو راه هو Allwinner H313. المعالج ديالو هو Allwinner H313. اللي بغى يسول على المعالج. دابا نشعلو الجهاز ونخدمو مع التلفازه ونكملوا باقي تفاصيل الشرح. نشعلو الجهاز ديالنا كما كتشوفوا معايا. ديال هذا هو الجهاز ديال Dream Link. نستناو على ما يتشعل. une fois يشعل غيعطينا الواجهة ديالنا، ما تحتاج حتى حاجه، ما دير والو، غير خليه هو غادي يشعل راسو وتمشي direct للواجهه، ما تحتاج لا دير لا هادي لا هادي. صافي، هادي هي الواجهة غتطلع لك. les applications اللي غيطلع لكم هما هادو، التطبيقات اللي فيه هما هادو كما كتشوفوا معايا. كاين Cool Play، المهم App List، كاين بزاف ديال التطبيقات فيه اللي غتخدم عليهم. عندنا les applications اللي كاين في الجهاز بحال Google Chrome، بحال download اللي بغيت télécharger les applications بال cloud direct، غتحتاج هاد l'application مهمه. بالنسبة لل fast، المهم مهمة ديالها انه الا بغيتي تعرف شحال ال débit ديالك، يعني كتكليك عليها غتعطيك شحال ال débit، يعني ال connexion، تعبر ال connexion ديالك شحال واصله. انا كتوصل عندي هنا حتى ل 20 ميجا، المهم راه مزيانه، عندي 20 ميجا في الروتور، المهم راه عطاني مزيان. ندوزو، المهم هادي باش كنعرف ال connexion عندي خدامه مزيان. بالنسبة لل download راه مهم باش تانستالي شي application عندك كود ديالها. يوتيوب راه خدام، جربناه، غتشوفوا الشرح ديالو في اخر الفيديو. المهم راه جربناه، خصك ضروري ال compte ديالك يكون عندك. Plus TV هو التطبيق اللي مهم اللي غتخدم به. ال serveur ناضي، جربناه حتى هو ناضي، الخدمة ديالو مخيره. المهم هاد الاشتراك هذا ماشي اشتراك عادي، يعني الا خديتي هاد الجهاز هذا واخا فيه غير عام ولكن اشتراك ممتاز، يعني ما يحشمناش مع حتى شي واحد. هاد الاشتراك هذا déjà معروف، خدمنا به magique، وال serveur ديالو راه ناضي، يعني حتى الثمن ديالو شوية طالع. المهم Plus TV ال serveur ديالها راه مخير. كاين هادو الا كان عندك شي اشتراك على شكل M3e ديالك، هنا كديرو كتزيدو هنا. المهم الزائد بغيت تزيد شي application كانت عندك، بغيت تزيدها في الواجهه. بالنسبة لل paramètres هنا، بالنسبة لهاد البلاصة هادي، une fois غتزيد Google TV ديالك، اما une fois غتزيد Gmail ديالك، غيبان لك هنا بحال يوتيوب، بحال بزاف التطبيقات اللي غتخدم بهم. هنا غندخلوا لل paramètres. paramètres هنا كدير الويفي ديالك، ندخل هنا الويفي ديالك. وبالنسبة ل Bluetooth، télécommande راه بلوتوث، ولكن ما تخدم بها المرة الاولى غتبان لك ماشي بلوتوث. علاش؟ حيت خاصك تاكتيفيها. شنو خاصك دير؟ غتدخل هنا للخيار ديال بلوتوث، غتكليك عليها، غديرها تاكتيفي هذيك، راه هي. une fois تاكتيفيها تسناو شويه، غتجي لهاد pair new device، دير هاد pair new device. شنو غدير من بعد؟ غتجيب ال télécommande ديالك وتكليكي عليها. المهم تكليكي على هاد pair new device، هي ندخلو ليها، هو كيروشيرشي. حنا في هاد الوقيته هادي اللي هو كيروشيرشي غنوطو على هاد الدائرة من اليمين ومن اليسار ونوجهو ال télécommande ديالنا لل remote control، ما تكونش فايت 20 سنتيم. بقى موراك، هانتوما بقى موراك وتسنى، هيا بانت. صافي غنهبطو ليها. المهم نهبطو لهنا، هي على شكل علامة زائد، صافي غير تكليك عليها وتزاد. صافي دابا ولات عندك ال télécommande ديالك بلوتوث. صافي هي connectée، دابا راه ال télécommande ديالك ولات بلوتوث. صافي بالنسبة للناس اللي غادي يدخلوا غيلقاو ماشي بلوتوث، خصك ضروري دير هاد القضية هادي، يعني ما درتيهاش راه تخدم ب l'infrarouge. هنا باش تخدمها، المهم دخلنا هنا، تتبع الخطوات هادي اللي درنا وغتولي لك télécommande Bluetooth وتحكم بها بكل حريه. المهم الطريقة ديال الخدمة ديالها المهم سهله، كلشي ساهل، حتى les boutons الصراحة كنتقل بيناتهم بكل اريحيه، ما كاينش ال lag، الصراحة الجهاز ممتاز. اللي عندنا هنا يوتيوب، نخدموه شوفوا يوتيوب واش خدام ولا لا. المهم بالنسبة لليوتيوب الا بغيت تخدمو خصك اول حاجة تكونيكتي التليفون ديالك ولا المهم ال Gmail ديالك، دير ال Gmail ولا تكونيكتي التليفون ديالك. انا ندير sign in with your phone. هنا واحد الكود، المهم رانا مضبو ما يبانش، هذا الكود هذا هو اللي غيوصلني في التليفون. ندير هكا sign in وغنسكاني، غنسكاني هذا بالتليفون ديالي. انتما الاخوان الكاميرا ديالنا ديال التليفون، غنسكانيو التليفون. ما حاولت نضبب، غادي تعطيك واحد ال lien تما مع واحد الكود، هذا الكود نفس الكود اللي عندك هنايا هو اللي كيبان في التلفازه، ويعطيك واحد ال lien clique عليه. صافي، غير une fois ت clique عليه اش يعطيك في التليفون؟ غنشوف شنو يعطيك. قال لك هنا continuer en tant que، المهم السمية ديال ال Gmail ديالك. صافي، une fois غدوزها هنا غيبان في التلفازه، راه غدوز. نتسناو، نديرو هنا continuer، غيطلع لك continuer. صافي، غتختار ال Gmail ديالك اللي غتخدم به. غنديرو ال Gmail ديالنا ونديرو السماح، ها هي السماح هنا، ونتسناو. صافي، هنا غادي تختار ال Gmail ديالك. صافي، وحاولت انني نخفي المعلومات ديالي. اذا من بعد ما دخلت ال Gmail ديالي كما كتشوفوا معايا، اذا من بعد ما دخلنا ال Gmail، كما هو déjà دخلنا ال Gmail. شوف، صافي، دابا تخدم بيوتيوب عادي. نتسناو على ما يدوز الاشهار. صافي، دابا يوتيوب خدام عادي. صافي الاخوان، ما هو يوتيوب خدام عندنا مزيان. صافي، يمكن لك تتحكم في يوتيوب ديالك عادي. اذا الاخوان، هذا الجهاز راه متوفر عندنا. بالنسبة للثمن ديالو غنديرو واحد الثمن اللي هو ممتاز، 350 درهم. فيما كنتي في المغرب يوصلك. المهم هذا الثمن هذا راه ممتاز، حتى هذا الاشتراك هذا راه اشتراك يعني ممتاز، يعني خلينا من الاشتراكات الاخرين، ولكن المهم هذا الاشتراك اللي فيه راه اكثر من، راه الثمن ديالو راه تقريبا هو ثمن ال box. المهم هذا الجهاز هذا راه ممتاز مخير، فيما كنتي في المغرب يوصلك. الا بغيتي هذا الجهاز هذا يمكن لك تواصل معنا عبر الواتساب اللي كيظهر لك الان في الشاشة، او يمكن لك direct commander الجهاز من mabox.ma. والسلام عليكم.